الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الدعاء عبادة من العبادات، حاله كالصلاة والصدقة والصيام. ويا أيها الحبيب، ما من دعوة تدعو بها فتضيع عند الله عز وجل، لك بها إحدى ثلاث: إما أن يستجيب الله هذه الدعوة، وإما أن يدخرها لك إلى يوم القيامة، وإما أن يدرأ عنك شرا بقدرها. والدعاء يا أيها الحبيب هو سلاح الأنبياء، وهو سلاح المرسلين، وسلاح الصالحين، وما من نبي ولا مرسل ولا صالح إلا وانتصر بهذا الدعاء. فعليك بالدعاء، وخصوصا في مثل هذه الأيام الفاضلة وهذه الليالي الفاضلة التي أرشد النبي صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها إلى الإكثار من تلك الدعوة العظيمة: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.